Alors, mes chers candidats, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, comme vous voyez, aujourd'hui, on va faire le corrigé d'un sujet qui a été fait par les langues étrangères. C'est la série 2017. Le sujet il a été demandé par plusieurs apprenants des langues étrangères. أنا يسمى اليوم جات الفرصة باش ندير لكم un sujet تاع les langues étrangères ودرتو ديجا من قبل. Juste avant de commencer, je voulais seulement vous signaler que j'ai ajouté les liens في la communauté. يعني chaque sujet contient le lien de sa vidéo. يعني كل فيديو كل sujet في الكوميونيتي كيما على بالكم دائما نحطو في الكوميونيتي راكم تلقاو لو لين تاعو ثم معاه، يعني الرابط معاه تكيو ديريكتومون باش pour éviter la confusion et tout على بالي بلي يجيكم واعر باش تلقاو. alors انايا j'ai jugé utile de faire ça، راني درتو ان شاء الله تلتحقوا بالكوميونيتي وتشوفوا لي سوجي تاعكم. الوغ انا واش راح نبدا. عندنا سوجي تاعنا هذا داروه لغات اجنبيه في 2017. هذا سي نشوفوا واش هو، مانيش حابه نقول لكم دو كال تيب ساجيتي، حبيت يعني نروحوا بروغريسيفمون بوفوار يعني toutes les caractéristiques relatives à plutôt toutes les caractéristiques relatives à ce sujet. راح نشوفوا قبل واش راح نديروا كي يعطيونا حنا سوجي، يعني انا نهضروا كي يكون عندنا ان سول سوجي. مازال ما هضرتش على دو سوجي في لا فيديو، في لي فيديو بروشان راح ندير لكم كيفاش رايحين كومون شوازير بيان كومون اوبتي بور لو سوجي تاعكم اللي يليق بكم. بون راح نبداو حنايا نشوفوا لو تكست تاعنا مليح، نشوفوا لو تيتر تاعنا. ما عندناش ان تيتر. بون هنايا راني وجدت ديجا هنايا ما عنديش ان تيتر. صافي راح صافي باين ما عنديش لو تيتر. هنا راح ندير لي باراغراف تاوعي هاوليك اي جو في نيميروتي هكذا. كما قلنا احنا دائما un vide هو un paragraphe. Le chapeau qui est écrit avec un autre caractère, il n'est pas un paragraphe, c'est un chapeau parce que là il est écrit avec un autre caractère، يعني incliné vers la droite، يعني راه مايل وشويه خفيف، يعني ماهيش شوف ماشي لا ميم. بون هنا ما عنديش ان شابو صح. نهار يكون عندكم شابو ما تحسبوش ان باراغراف، يعني الكتبه تاعو ما تشبهش الكتبه تاع هذا. احنا قلنا لي فيد، كل فيد هو باراغراف، مام فيد يخلص لا فراز هنا تخلص صافي ان باراغراف. ومن بعد اون فا نيميروتي هذوك لي باراغراف تاعنا 1 2 3 4. alors nous avons 4 باراغراف. راح نشوفوا هنايا اللي يبدا كيما اسم تاع اي واحد، كيما نقولوا يبدا بالماجيسكول نون بروبر، يعني نون برينون. هاوليك ندوروا عليه هكذا لوتور، يعني المؤلف. ومن بعد راح نشوفوا هنايا لون في، الله اعلم انا شوفوا انا غير هذو لي سيجل هذو والله ما نعرفش، يعني انا هذو كامل الشيء اللي راني نخدم فيه نعرف له، مي هذو ما على باليش بالك يتقرا في لون في دو لا ريفوليسيون الجيريان. هذا سي لا سورس، واصلا ما عندوش اهميه، المهم يخي تكتبوه برك. bon هنايا لون في هذه سي لا سورس ou bien l'ouvrage duquel on a tiré le texte، donc c'est la source. هنايا ليديسيون يعني دار النشر، هي دار النشر واسمها ماسبيرو، هاي وراي سي ليديسيون. وهذه سي لا دات de l'édition, bien c'est la date de la parution du document. alors هنايا خلصنا من لي زيليمون بيريفيريك. راح نروحوا واش راح نديروا
راح نديرو لا بروميير. هنا راح نشوفوا اون فا سكروتي لو دوكيمون تاعنا، يعني رايحين نطلعوا عليه نضربوا عليه طله، نشوفوا برك هكذا يعني شغل نسكانيوه برك رابيدمون، ومن بعد راح نشوفوا لي كاستيون تاعنا ثاني رابيدمون لا ميم شوز، مانيش راح نطول بزاف. ومن بعد باسكو علاش راني راح باسكو ابخي راح نقراه. راح ندير لا بروميير ليكتور تاعي، ومن بعد راح ندير لا دوزيام ليكتور تاعي. لا دوزيام ليكتور تاعي راح نقرا اون باراليل، رايحه نديكوبي هذو لي فراز تاوعي. علاش؟ بور جو سي با بور ديغاجي دي زيدي، بور هكذاك شغل ندير ان طرافاي دو كونسونطراسيون، يعني العوض اللي نركز على باراغراف كامل واش راه يهضر، نولي ذهنيا برك رايحه نركز على الافكار اون ديتاي. ça me permet de rafraîchir شويه لا ميموار تاعي، وسما ندربها ثاني باش تشفى، باش توليو تشفاو اكثر. وهي يعني كيف كيفه بصح كي تقراو تحسوا باللي هذوك الكلمات تشفاو عليهم اكثر، وهكذا يعني ça vous facilite la tâche à comprendre mieux le texte تاعكم et à retrouver les réponses تاعكم. bon انا هكذا apparemment يعني راني درت toutes les phrases. s'il reste des autres phrases راح نلقاو من بعد lors de la lecture. ومن بعد راح نديرو لا تروازيام ليكتور. لا تروازيام ليكتور تاعنا راح نشي اللي قريناه واللي درناه، رايحين حنا اون فا ساسوري اون فا انتربريتي لي ريزولتا تاعنا، راحنا اون فا فيريفي. سي اون ليكتور دو فيريفيكاسيون. الوغ الاولى كانت ليكتور بور ديكوفرير لو دوكيومون، باش نكتشفوا برك لو دوكيومون بور لا بروميير فوا، يعني ماناش رايحين نخمو فيه، رايحين نقراو برك. دوزيام فوا رايحين نقراو كشغل نثبتوا رواحنا، رايحين نزوميو على الافكار. ومن بعد لا ليكتور الثالثه تاعنا رايحين كي شغل ناكدوا على الشيء اللي قريناه. كما قلت لكم انايا ما لازمش تقراو بزاف. بون كيما لي لونغ هنا تقدروا تقراوه 3 مرات 4 باسكو علاه والله ما كانش الوقت، يعني ما كانش سوفيزامون دو طون باش تقدر تخدم هذا كله. على بالي التلميذ يتقلق، والعوض اللي نقرا لو تكست 10 مرات انا نقرا الباراغراف اللي نحتاجه برك نقراه 10 مرات، ما عنديش مشكل كي نقراه، خير من اللي نقرا تكست 10 مرات و سا مي برون دو طون. كاين تلاميذ ما يقدروش يقراو، بالك يحكم ساعه ويقرا في تكست. الوغ سا فو كونفيان با دو لير لو تكست بليزيور فوا، غير تقراوه 3 مرات 4 ماكسيموم، 4 مرات ماكسيموم. بون كيما هذا قصير يعني تقدروا تقراوها 4 مرات ما كانش مشكل. ومن بعد راح تشوفوا كي تقراو لا تروازيام ليكتور راح تشوفوا لي كيسيون تاعكم، تشوفوا هذه تاع لو شوا هذه سهله تنحيوها ليه تجاوبوا عليها. كيما كاين هذيك اكي رونفوا لو برونون سولينيي وهذوك تخليو لهم شويه الوقت. كاين عفسات هكذا وين دومونديو شويه الوقت، صافي نتوما خليوهم على حسب الافكار تاعكم. لو تام تسبقوا تخدموه مي ما تجاوبوش عليه ثمثم. باسكو علاش؟ حتى تخلصوا سؤال 2 3 4 باش تتاكدوا من لو تام، باسكو اشاك فوا انت تروح تخدم حوايج اخرين اشاك فوا يظهر لك لو تام اكثر، يعني ما تزربش روحك وتحط الجواب تاعك تاع لو تام ومن بعد تولي ابري تولي تغلط ومن بعد ما تعاودش تولي اون اريير، ما تحبش تخربش ما تحبش هكذا. يا اخي شفتوا تلاميذ يحبوا التنظيم اكثر من البعض ماشي كامل، وين يخلي زعما يخاف ما يخمدش الورقه ولا هو ما كانش منها، تدير برك هكذا وتسطر على الجواب الخطا وما ديرش لي غاتور ما تخربش وتسطر بالمسطره وما تكتبش هنا خطا وعاود الرقم نفسه في جهه اخرى ويصححوا لك ما كانش حتى مشكل. الو انا نبدا ندير لا بروميير ليكتور تاعنا. بون نقدم مليح هاد الكاميرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Alors, les femmes en Algérie, à partir de 1955, commencent à avoir des modèles. Dans la société algérienne circule en effet l'histoire de la femme de plus en plus innombrable, qui, dans les djbel ou dans les villes, meurt son emprisonnée pour que naisse l'Algérie indépendante. La femme
pour le mariage disparaît progressivement et cède la place à la femme pour l'action. La jeune fille fait place à la militante, la femme indifférenciée à la sœur. Les cellules féminines du FLN reçoivent des adhésions en masse. L'impatience de ces nouvelles recrues est telle qu'elle met souvent en danger les traditions de la clandestinité totale. Les responsables sont amenés à refréner ces enthousiasmes et ce radicalisme toujours exceptionnel, caractéristique de toute jeunesse qui développe un mode nouveau. Il arrive que la jeune fille algérienne soit recherchée. La nécessité de disparaître, de prendre le large devient urgente. La militante quitte d'abord sa famille et se réfugie chez des amis, mais bientôt parvient de la direction du réseau l'ordre de rejoindre le maquis le plus proche. Après tous les bouleversements antérieurs, filles dévoilées, maquillées, sortant n'importe quand, les parents n'osent plus réagir, le père lui-même n'a plus le choix. Sa vieille peur du déshonneur devient tout à fait absurde. Eu égard à l'immense tragédie vécue par le peuple, mais aussi l'autorité nationale qui décide du départ de la fille au maquis ne comprendrait pas cette réticence du père. Et puis, surtout, le combat est dur, proche, implacable. La fille monte donc au maquis. L'attitude du père à l'égard des autres filles restées à la maison ou de toute autre femme se modifie de façon radicale. La femme cesse d'être un complément pour l'homme, littéralement, elle arrache sa place à la force du poignet. الوغ دوكا واش راح نديرو راح كيما طلبوا التلاميذ قالك شرحي لنا النص بالعربيه مالغري سما ندير الكلمات بالعربيه ولكنهم على باليش يحبوا انا يعني جو بريفير كل واحد يتعب ويفهم بصح معليش انا ندير لكم ملخص يهضر في البريمي باراغراف راه يقول لك باللي منذ 1955 بدات المراه بدينا نعرفوا نماذج كثيره على المراه هنا ولات المراه تموت في الجبل ولا يسجنوها باش حنايا بالجيري هذه تعيش بحريه وباستقلال. قال لك هنايا بدينا نعوضوا لا فام هنا اللي كانت تتزوج ودير اولاد وكلش راحت وجات بعدها جات في بلاصتها لا فام بور لاكسيون يعني لا فام اللي راح تجاهد وتدير افعال يعني لا جون في هذيك الطفله اللي كانت في الدار واسمو عوضتها لا ميليتونت يعني المناضله والاخرى لا فام انديفيرونسي يعني ما على بالهاش هذيك عوضناها بالاختي حنايا في الحرب يقولوا لي سور يعني الاخوات خاطر هما مع بعضهم في الجبل. هنا في الدوزيام باراغراف يهضرنا على الأفلان خلية الأفلان اللي كانت في هذاك الحين هذا كانت تتلقى أعضاء جدد نساء يعني من النساء يعني جنديات كانوا يحبوا يجوا يسجلوا رواحهم ماشي كيما وقت فات كان يعني واحد يعني كان واحد النمو هكذا في الأفكار ومن بعد هنايا هي واش كانت تدير ومن بعد كي تسجل روحها ومن بعد تخرج من البيت تاعها وتروح تقعد مع الصديقات تاعها ولا مع لي سور تعيش معهم تعيش في البيت تاعهم ومن بعد تروح الغوجوان لو ماكي تروح للجبل كيما هذا الجبل. هنا لو بير ما ولاش يحشم كيما بكري يحشم باللي بنته تخرج وهي شوفوا كاين بزاف لي شونجمون لي بولفيرسمون اضطرابات يعني ماشي اضطرابات يعني دي شونجمون ايتو ولا تنحي الخمار تاعها وتماكي كيما كنا نشوفوا في الفيلم هذوك تاع
حاسبة بمبولي تو ينحيو كلش يلبسو كوم لي زوروبيان اي تو. يسمى هنايا ديك الافكار القديمه العفه هذيك تاع العار وهذيك تنحات ولات حاجه سخيفه. علاش؟ مقابل الحريه تاعنا ومقابل كلش يسمى ولاو هنايا لازم راح نديروا لو كومبا، راح نحنا لازم نقاتلوا، ما لازمش نرجعوا للور، ولازم الطفله هذه تطلع الجبل كيما الاخ تاعها كيما الراجل قد قد. هنا هذا لو نوفو مود، هذا الطريقة الجديدة هذه كيفاش عرفناها، كيفاش واش تجسد لنا هنا في الواقع. تجسد انه الموقف الاب يعني ولا نورمال، يعني تغير بزاف، ما ولاش كيما بكري، ما ولاش متحفظ بزاف، يعني ماهوش متحفظ ولكن ولا حط اون بريوريتي يعني اسبقيه للاستقلال تاعنا. والطفله ثاني تبدلت بزاف، ما ولاتش هذيك كي شغل هذيك الهديه اللي نمدوها للراجل ولا خلاص نحات، ولات تبدلت بزاف وحكمت بلاصه واحد في المجتمع، نحات خطفت البلاصه تاعها بدراحة، يعني ولات كيما الراجل، يعني ولات معاه في الاخر. ان شاء الله كنتو فهمتوني. راح نبداو حنا بالسؤال الاول. قال لك لوتور دو سو تيكست اي ان ايكريفان جورناليست هيستوريان. انا كيما هضرت لكم في الاخر في هذيك لا فيديو تاع لي تيب دو لا ناتور دو لوتور، قلنا كي يكتب لوتور كي يكتب على ليستوار صافي ان هيستوريان. مي هذا مي دي فوا يقدر يكتب اوكازيونيلمون، يعني خطره في الزمان يكتب تكست واحد، يعني ما يتسماش هيستوريان لازم في كلش الكتابات تاعو كامل سور ليستوار. مي هو مش راح يخدعك، ماهوش راح يخدعك لهذيك الدرجه. هو واش عطالك شويه ذكاء برك. شوفوا هنايا ها فرانس فانون، شوفوا ان بسيكياتر écrivain et un de ses militants. يعني هو حب يقول لك روح شوف شويه لا سورس تاعك، شوف واش عطينا لك معلومات. هذا اللي راك تقرا فيه ماهوش هيستوريان. لو كان ما يعطيلكش هذا، هو محال راح يقول لك هنايا باللي اسكو سي ان هيستوريان ولا ايكريفان ويعطي لك تكست تكتب على ليستوار. هو محال يعطي لك هكذا، مش راح يعتمد على il va pas se référer à ta culture générale، يعني مش راح يروح الثقافه العامة تاعك. الوغ السؤال الجواب تاعنا الاول هو هاولا بسيكياتر ايكريفان. الوغ الجواب تاعنا هو ايكريفان. راح نشوفوا السؤال الثاني، لا دوزيام كيسيون تاعنا نقراوها مليح ان شاء الله يكون يبان برك هكذا. À quelle période de l'histoire de l'Algérie ce texte a-t-il été écrit؟ à quelle période، في أي مرحلة، في أي مدة، في أي مرحلة. صافي هنا واش راح نجبدو تاريخ. قالك وقتاش تكتب. justifiez votre réponse par un élément du texte. قالك وقتاش كتبوه، وقتاش اللي تكتب، يعني هنا راح تشوف لا سورس. فهمتوني؟ ما قالكش وقتاش حدث، قال لك وقتاش تكتب. لا نقول لكم انا لازم تحضروا هذو لي كوريجي باسكو فيهم افكار بزاف، ماشي غير تكست وكوريجي، افكار كثيره كثيره كثيره، يعني راح نطراطيوها كي طراطيو فيديو. دونك هنا ايكري يعني كتب، وقتاش تكتب يعني راح تروح لهنا لا سورس تاعك. ما قالكش كونتكست ليفينمون سي ديرولي، ما قالكش وقتاش حدث، قالك وقتاش تكتب. انت راح تروح هاهي تشوف الكتابه نتاعو، هاهي 1959. الوغ هنايا ياك تفهمنا، قلنا اكري تروحوا لهنا، كونتسك سي ديرولي تروحوا لهنا، يعني هنا راح تقولوا له باللي ليفينمون ايت اكري بوندون لا غير دو ليبراسيون ناسيونال، هي تجبدوا له جوستيفيكاسيون 1959، يعني راح تروحوا لا سورس تاعكم. دوكا نروحوا نشوفوا سؤال واحد اخر. هاي السؤال رقم 3.
La question numéro 3. Les femmes en Algérie, à partir de 1955, commencent à avoir des modèles. يعني نقولوا لي موديل جو سي با انايا يعني نقولوا نماذج امثله ولا نماذج احسن. بون كومون سافوار دي موديل. قال لك غولوفي دون لو بروميير باراغراف. علاش قلت لكم نيميروتيو لي باراغراف؟ باش يعني برك ما تتشوشوش برك، يعني اوليو باش نخمم وراه البروميير باراغراف والدوزيام ها نلقاها واجده. لي موديل دون بار لوتور، يعني كون تخرج في الدوزيام باراغراف ميم تلقى دي موديل غلط، لازم لك هذا سينو زيرو. بون راح نشوفوا لي موديل تاعنا. نروحوا هاو البروميير باراغراف تاعنا. هنا قلت لكم معليش، هنا تقدروا تقراو البروميير باراغراف تاعكم حتى 4 مرات 5 6 ما يهمش. لي فام اون الجيري ا بارتير دو 1955 كومون سافوار دي موديل. ها ديجا موديل، ها خلاص هذا نسطر موديل لهيه وموديل هنايا ها راهم. Dans la société algérienne circule en effet l'histoire de femmes de plus en plus innombrables qui, dans les djebel ou dans les villes, meurent, sont emprisonnées pour que naisse l'Algérie indépendante. La femme, pour le mariage, disparaît progressivement et cède la place à la femme pour l'action. La jeune fille fait place à la militante. La femme indifférenciée à la sœur. هاو ديرهم لنا كيما راهم. يعني هنا لي موديل تاعنا راهم باينين، يعني رايحين برك نجبدوهم واضحين مليح. انا راني سطرت عليهم مليح وراني درتهم. ها راهم سي لا كيسيون نيميرو 3. هاي هاو باردون طون لي جبل. بون هاو راهي الجواب رقم 1. هاهو لي فام ها راهم دون لي جبل حتى لهنا، ولا نقدروا نقارديو برك هذه. رايحين نلقاو باغ اكزومبل لا جون في باردون ماشي لا جون في بليتو هذه هاي هذه، ورايحين نلقاو هذه. هنتفاهمنا هذه وهذه ماشي هذه داكور. الوغ سي عندنا هذه اللي راني حاطه عليهم نيميرو 3. هاي هذه، وعندنا هذه، وعندنا هذه، وعندنا هذه. صافي عندنا 4. نعاودهم. وينهم لي موديل جدد؟ يعني كانت المراه في الدار ايتو ولات في الجبل. هاي ولا ودون لي فيل مور امبريزوني. هاي يعني كانت المراه في الدار ولات في الجبل ولات في لي فيل. هاي ومن بعد قالك لا فام بور لو مارياج ديسباري، راحت بالعقل، راحت خلات ايساد سا بلاس à la femme pour l'action. هاي يعني هذه la femme pour l'action. La jeune fille fait place à la militante، يعني خلات البلاصة، مدت البلاصة لا militante المناضلة المجاهدة. ولا فام indifférenciée يعني اللي ما تكترثش ما على بالهاش، ولات في بلاصتها لا سور. هاهم عندنا 4. ها دون جبل اي دون لا فيل، وعندنا بور لاكسيون، وعندنا لا سور، وعندنا ميليتونت. رايحين نروحو دوكا للسؤال هذا كلاسي لي اكسبرسيون سويفونت سولون ce à quoi elle se rapporte. يعني قالك هنا باينه، هنا راح دير لا فام الجيريان افون لا غير، قبل لا غير، ولا فام الجيريان بوندون لا غير. هنا رايحين نشوفوا هنايا راني درتهم رقم 4. رايحين تحوسوا عليهم كامل، هذوك تحوسوا عليهم الى تلقاوهم هنايا. كيما هذا الطابلو تقدروا تخلوه الاخير باسكو يحكم شويه اليد بصح، يعني والله غير مليح الفهمه. يعني انا ننصحكم بزاف ديروا لي سوجي اللي فيهم لي طابلو اللي فيهم هذاك تكست ترو. دونك هنا راهم 4 كامل، هذوك نفسهم اللي عاودهم
باينين هنا، وقال لك لا جون في مدت البلاصه تاعها لا ميليتونت، لا فام انديفيرونسي عطات بلاصتها لا سور، ولا لا فام بور لو مارياج مدت لا فام بور لاكسيون. يعني كلش واضح. ها وراه، ها لا فام بور لو مارياج ولا فام، راهي لا جون في اي لا فام انديفيرونسي راح نديروهم افون لا غير، قبل لا غير، ولا فام الجيريان بوندون لا غير، اثناء. هذه افون قبل، هذه قبل، وهذه اثناء. يعني هادو من بعد لا ميليتونت ولا فام بور لاكسيون ولا سور، هادو في ثلاثه راح يكونوا بوندون لا غير. راح نشوفوا لا كيسيون الاخرى، لا نيسيسيتي دو ديسباريتر دو بروندر لو لارج. هذه لازم تروحوا تحوسوا عليها في التكست تاعكم، راهي جايه في الثروازيام باراغراف. وراهي 1 2 3، ها وراهي ها دو بروندر لو لارج، لازم تلقاوها وتسطروا عليها باسكو تقدر الفكره تكون دور غير هنايا. قال لك هنايا واش هي، قال لك relevé du texte un terme de sens équivalent à prendre le large. يعني راح تجبدوا هنايا قال لك تيرم كلمه ولا هكذا ولا اكسبريسيون، يعني ان تيرم كلمه ولا هكذا اللي عندها المرادف، تجبدوا المرادف تاع هذا، المرادف تاع بروندر لو لارج، يعني راح تروح بعيد. هنا واش هو لقينا حنايا، لقينا لا كيسيون نيميرو 5. هاي وراهي لا ميليتونت كيت دابور سا فامي، يعني بروندر لو لارج تروح بعيد. هاو ها لا ميليتونت كيت دابور سا فامي، يعني هنا بتروح بعيد على لا، وهذه ديبار دو لا فامي دو لا في او ماكي، تروح للجبل. هادو زوج يبينوا باللي راحت خرجت من الدار وراحت. بون راح نشوفوا دركا. صافي قلنا لازم كي يكون عندكم لي كيسيون كيما هادو لازم تلقاوهم في النص وتسطروا عليهم، ومن بعد باش تشوفوا تقراو هذيك الجهه قداش من مره، ومن بعد راح تجاوبوا. عندنا 6 لوتوريتي ناسيونال qui décide du départ de la fille au maquis ne comprendrait pas cette réticence du père. هذه قال لك روحوا تلقاوها في الثروازيام باراغراف. هاي هنايا بون ما يهمناش، انا هذه تكفينا. قال لك دون سيت اينونسي، في هذا لينونسي هذا، في هذه لا فراز هذه لو كونديسيونيل، وراه لو كونديسيونيل تاعنا هاوليك. يا اخي راني درت لكم لو كونديسيونيل، درت لكم حصه كامله عليه هايله والله، ما تلقاوش يعني شرح مفصل كيما هكذاك واضح. يعني انا راني نشوف الانترنت، نشوف بزاف، انا استاذه والله غير ندير مجهودات وباش نقدر نفهم، يعني مستحيل راح يتفهموا بهذاك النيفو هذاك كلش دي فيديو معمرين بالغموض. الوغ انايا لا فيديو تاعي راهي ليك واضحه وضوح الشمس. هاي الار هذا هو لو كونديسيونيل. شوفوا لو كونديسيونيل جا فيه نو با، كي شغل كي تكون عندك نو با كي شغل هنا ماهيش افيرماسيون، ماكش مأكد على الحاجه هذيك، يعني ماكش متأكد. كي تكون ماكش متأكد هنايا تقدر يكون عندك لو دوت. بون عندنا لو ريغري، ليبوتيز اي لو دوت، يعني هذو في ثلاثه كاين في لو كونديسيونيل. يعني هما دابيتود مولفين يديروا زوج مع هذا لو مود، الثالثه ماهيش. بون هذا لو ريغري يقدر يكون كونديسيونيل باسي، بصح كوميم سي ان كونديسيونيل، يعني في ثلاثه داخلين، بصح لو ريغري داخل في لو كونديسيونيل باسي. شوفوا نو با يعني هنا كي شغل ماكش متاكد، الوغ هنا راح دير ما تستبعدش على حتى ما تستبعد حتى حاجه. المهم راح تشك اكثر في لو دوت، ومن بعد تزيد تشوف. هنا l'autorité nationale qui décide du départ de la fille au maquis ne comprendrait pas، ما فهمتش cette réticence du père، يعني ما فهمتش هذا لا ريتيسونس هذه تاع لو بير. يعني راني شرحتها لكم يعني من الاول. هي المهم مش الوضعيه التحفظ ولا هكذا تاع لو بير. بون احنا قلنا سي لو دوت. نروحو دركا للست. الست نتاعنا هذا
كان واحد بعث لي قال لي راكي تغصبي بزاف ولا رانا نغصب على جالكم باش ما يجيكمش طويل وباش ما تخسروش بزاف. هذا واش كان الهدف تاعي. اكي او اكوا غونفوا لو برونون ال، لازم هذو تروحوا للنص. هذو انا ننصحكم تخليوهم شويه باسكو يحكموا شويه الوقت وفيهم شويه تخمام، ماشي ساهلين هذو، ماهمش ساهلين. دونك انا عندي يعني انا كلش عندي ماهوش سهل. انا كي كنت نقرا في الليسي كلش انا دايرته مش سهل، اي بورطون كنت من الاوائل، يعني من الاوائل وهكذا كلش نحطو باللي واعر. بون راح نهز هنايا شوف هاهي قال لك هنا هاي ال، هاهي ال وهاهي والال الاخرى وراهي باردون، هاي راني زعما سطرت عليهم. هنا شوفوا ال هذه راح تعوض لنا سوجي ولا عفسه خلصت بها لا فراز ولا سا ديبون. دونك رايحين انا دائما نبدا نقرا من ماجيسكول، دائما رايحين نبداو نقراو من الماجيسكول. باردون. الوغ عندنا هنايا لي سيلول فيمينين. هنا اللي قلت لكم لازم تقراو، ماشي تقراو التكست 20 مره بدون هدف. Les cellules féminines du FLN reçoivent des adhésions en masse. ومن بعد يعني نقدروا نستبعدوا هذه باسكو انا ما شفتش هذه هاي الماجيسكول هنا اللي تبدا. مي دي فوا ما نلقاوش هنا، مام هذا ما نلقاوش فيه، نولي نروحوا لهذا. L'impatience de ces nouvelles recrues est telle qu'elle met souvent en danger les traditions de la clandestinité totale. Alors وين هالنون féminin au sujet هاي l'impatience de ces nouvelles recrues هي السوجي اللي جاي هنا، جاي بعد الاخر وجاي نون féminin، un nom féminin singulier، وانا راني نحوس على نون فيمينا سينغولي. الوغ هنا لازم تستعملوا لا غرامير ومن بعد راح تستعملوا الانتيليجنس. باغ اكزومبل هنا لامباسيونس اسكو تقدر الميس تقدر هذه باغ اكزومبل نقدروا حنا في كشما تكست هكذا نهضروا على ليزابي، على يعني النحل، ومن بعد نقولوا ال بارل. هنا تولي تحط لابي بصح هنا صح هي لابي نون فيمينا وسانغولي، من بعد تستعمل الذكاء نتاعك تستعملها في النص تقول ال بارل اسكو لا بي ال بارل با. هنا تولي تستعمل ومن بعد الذكاء الفهم نستعملو قبل الجرامير ومن بعد نستعملو الفهم. نروحو دركا لهنا ال اغاش. شكون هي ال؟ نروح نشوفو منين كاين هنا، كاين نقطه هنايا هاي ليترالمون هنا ما بداتش، ما عندناش سوجي صافي كيما قلت لكم نوليو نستعينوا بلا فراز الاخرى. l'attitude du père à l'égard des autres filles restées à la maison ou de toute autre femme se modifie. هاي عندنا هاي لا فراز مش هذيك، هاي شوفوا la femme cesse d'être un complément pour l'homme littéralement elle arrache. هاي وراي هي la femme non féminin ou singulier. la femme arrache sa place. لازم تعوضوا هنايا تكتبوا هنايا la femme وجربوا elle arrache صحيحه، يعني هي تخطف المكانه تاعها ولا من تخطفها بالقوه بذراعها يعني. دوكا راح نشوفوا لا كيسيون واحده اخرى. D'après l'auteur, la femme algérienne cherchait à développer un monde nouveau. Trouvez dans le texte une phrase qui caractérise ce monde nouveau. قالك على حسب l'auteur, la femme algérienne cherchait à développer un monde nouveau، يعني حبت développer يعني un monde nouveau، عالم جديد. Trouver dans le texte وهذا العالم كيفاش في التكست تاعنا. رايحين نقراو رايحين نشوفوا l'attitude du père الوضعيه تاع الاب à l'égard des autres filles restées à la maison. وهنا باسكو هنا كان يهضر لنا كيفاش راح تخرج وكيفاش الطريقه اللي راح تخرج فيها واللي راح تسجل فيها واللي رايحه تبعد فيها على الدار وسمو. مي هنايا راح يهضر لك كيفاش راح هذا لو موند جديد هذا اللي راح تعيشوا كيفاش مداير هذا لو موند جديد هذا. l'attitude du père à l'égard
les autres filles restaient à la maison, ou 2 toute autre femme se modifie de façon radicale. يعني هذا راهي حتعيش تغير جذري. La femme cesse d'être un complément pour l'homme. يعني هنا la femme حبست ماهيش كيما كانت، يعني كي شغل حاجة مليحة حاجة للراجل برك، حبست ماهيش هكذاك خلاص. هنا صافي هذه حاجة جديدة. وبعد هنا ليتيرالمون يعني جذريا، كيما نقولوا جذريا ولا حرفيا ولا ليتيرالمون elle arrache sa place à la force du poignet. يعني هنا يعني دارت مكان نتاعها، يعني ولات دارت مكان نتاعها في المجتمع بذرعها، يعني بالقوه نتاعها. هذا هو الباراغراف تاعنا اللي يوضح لنا هذا لو موند الجديد هذا. بون راح من بعد دوك نشوفوا باردون d'après l'auteur la femme خلاص خلصناها هذه. كومون يعني قالك هنا لا فراز كي كاركتيريز اللي تميز هذا لو مود، هذا اللي تميزوا اللي توضحوا، هذا هو اللي قلت لكم عليه. يعني الشونجمون راديكال، باللي خلاص حبست ما ولاتش هذيك المراه تاع الراجل، ولات دارت مكانه نتاعها. هذو هما الحوايج كي كاركتيريزا. هنا راح نخرجوا اون فراز برك. هنا 9 comment expliquez-vous l'adhésion massive des femmes algériennes. هذه لا كيسيون دو سانتيز انا راني دايره عليها لا فيديو، ودوك راح نديرها لكم في الكوميونيتي وندير لكم الرابط تاعها باش هكذا تلقاوها فاسيلمون، وروحوا يعني راكم تلقاوها في البلاي ليست منظمين ثما. ودي فوا انا راني ما على باليش راني نخلط برك، مي نزيد نعاود نفرزهم مليح، لا غالبا ثاني بزاف عليا. المهم هنا راح تروحوا كيما انا راني نخدم بهذيك الورقه عادي، خدمت لكم انايا راني درت لكم ميم لو كونطون دو كريتيك. الوغ راح نديرو موا بيرسونيلمون جو تروف كو لاديزيون. شوفوا راح تمدوا رايكم، هو قال لكم كومون اكسبليكيفو، راح نتوما تشرحوا بطريقه ارغيومونطاتيف، يعني راح تمدوا رايكم. هو راه عطالك الراي تاعك، قال لك اعطي لي رايك اشرح لي كيفاش لاديزيون ماسيف هذه دي فام الجيريان. تقدر تقول له موا بيرسونيلمون جو تروف كو، تقدر دير له طول بلا ما تدير تهز لا فراز هذه باك، تقول له بلي لاديزيون ماسيف دي فام الجيريان او موفمون ريفولوسيونير était par exemple l'adhésion des femmes algériennes au mouvement révolutionnaire était massive. يعني كانت بزاف فيها بزاف الناس بكثره. علاش؟ باسكو هكذا وهكذا. ولا ديروها بالطريقه هذه تاعي، قول moi personnellement je trouve que l'adhésion massive des femmes algériennes au mouvement révolutionnaire plutôt je trouve que l'adhésion massive des femmes algériennes au mouvement révolutionnaire s'explique par تشرح بي par la grande conscience بالوعي الكبير، الوعي الكبير لدى العائلات الجزائرية. ensuite وأيضا par l'esprit patriotique، يعني بالروح النضالية، الروح النضالية كي غاني، يعني التي كانت الغانية، يعني اليبوك كانت مشهورة في ذاك الوقت، ولا كانت المهم هكذا في هذا. Et enfin, ce nouveau mode se traduit par un concept très logique qui est هذا le mode هذه الطريقة هذه كانت يعني se traduit تترجم بالأفكار المنطقية اللي كانت أنه la femme algérienne constitue une force de soutien à la révolution الجيريان. يعني باللي المرأة الجزائرية كانت تكون قوة تاع سوتيان، يعني سوتونير تأييد تاع لا ريفولوسيون الجيريان، تاع الثورة الجزائرية. ان شاء الله تكونوا فهمتوني شوية هكذا.
انا حبيت نعطي لكم يعني الموديل واضح مليح، يعني ما ديروش فيه الاخطاء، وما يحاسبكم على الاخطاء، ويحاسبكم على هذو اللي تستعملوهم، ويحاسبكم ثاني على لو نومبر تاع لي لين، يعني قد ما كان شويه كبير قد ما تديو اكثر. راح نشوفوا دركا الكونط روندو تاعنا. Le texte que nous venons de lire, النص الذي نحن بصدد قراءته est un document historique. هذا ولا تأكدوا باللي هذا دوكيمون هيستوريك، باسكو الا ما كنتش متاكدين ما كان له، راني دايره فيديو تاع لو تيب دو تكست وشرحت فيها مليح كيفاش تلقاو لو تيب دو تكست، ما شفتوش ما كان له، ما تسبقوش بهذه. ديروا لو تكست que nous venons de lire est écrit par le psychiatre écrivain Frantz Fanon. لكن راكم تاكدوا ديروا هذه écrit par le psychiatre، راهو هو عطاولنا بلي سي ان بسيكياتر، خي شفنا في لا سورس. et l'écrivain Frantz Fanon tiré de son livre l'an V de la révolution algérienne. وإلا غلطت في اللي هذه في هذه ما تضحكوش عليا، والله ما نعرفش هذو لي زينيسيال هذو في خي في، ما على باليش بالك ما يقراوها طريقه واحده اخرى ولا. édition Maspero. Paru en 1959, l'écrivain dans son écrit parle du changement que subit la femme pendant la guerre. يعني l'écrivain الكاتب راهو يهضرنا على التغيرات اللي حدثت على la femme أثناء الحرب. L'auteur commence en premier par nous raconter que les femmes en Algérie à partir de 1955 commencent à avoir des modèles. يعني تهزوا la phrase هذه الأولى. ساعة ساعة أنا راني نبدل que l'auteur commence en premier par nous raconter que les femmes en Algérie، لازم لكم هذا sujet à partir de 1955 commencent à avoir des modèles. إلا درتو parler، l'auteur commence en premier par nous parler de la femme en Algérie à partir de 1955 qui. جماعة تولهوا نعاود لكم. L'auteur commence en premier par nous parler des femmes en Algérie à partir de 1955 qui commencent à avoir des modèles. راهم ماهوش كيف وهذو الحوايج تافهين مرة، هذوك هما اللي نحيو لكم النقاط. الوغ صافي انا هزيت هذه لا فراز الاولى درتها. الوغ هنايا واش قالك وراهي commence à avoir des modèles. D'après lui, على حسابه هو tout cède la place à la femme pour l'action. تقدروا نتوما تستعملوا هذا وراه الجدول، الجدول هذا بصح انا نخاف تغلطوا، كون تغلطوا سي با لا بين. الوغ ما كان له، رايحين تهزوا برك اللي ما لا تهزوا لي فراز منا. تقولوا par exemple que la femme، il ajoute que la femme pour le mariage disparaît progressivement et cède la place à la femme pour l'action. La jeune fille fait place à la militante, la femme indifférenciée à la sœur. هذه هي فكرة جديدة. نقطة هنايا تبداو تقولوا على هذه. أنا واش درتها بطريقة واحدة أخرى. d'après lui tout cède، كل شيء ترك مكانه الأشياء الأخرى. tout cède la place à la femme pour l'action, à la militante et à la sœur. كلش ترك مكانه لهذو الثلاثة هذو. il ajoute que، أضاف أنه، زدت برك هذه لا فراس كيما راهي، أو هذه صحيح هذه طريقة. ما واحد ما يقول لكم باللي لي سيلول فيمينين جو فعلا غوسواف دي زاديسيون أو ماس، هذه تكفي، هذا كامل ما تسحقوش، خاطر هذاك شغل الشرح برك ماهوش. دونك لي سيلول جو فعلا غوسواف دي زاديسيون أو ماس. لا ميليتانت كيت دابور. بعد هنا استعينيت بلا كيستيون هذه، وراهي تشوفوا هذه هاي 5، هذه رقم 5 استعينيت بها، بصح ما هزيتش من الجواب. نوع ما تهزوش الجواب، تروحوا نتوما تشوفوا وين كاين هاد الفكره هذه. il ajoute que، وراهي il ajoute que les cellules، هاي وراهي هنايا، هاي هزيت برك هذه ودرتها هنا، قلنا حطيتها هنايا. ومن بعد واش درت، قلنا هكذاك il ajoute، خلاص هذه مكان. بعد قلنا باللي من بعد هضرنا باللي راهي الكيت كيما لقينا هذاك الجواب هذاك الكيت لا ميليتانت
bon, il ajoute que la cellule du FLN reçoit des adhésions en masse. La militante quitte d'abord sa famille puis se réfugie au maquis. يعني قالك تروح من المنزل تاعها ومن بعد هذيك اللي جبدها لكم. هذو الزوج هذو تاع السؤال رقم باسكو دي فوا هو كيعطي لك السؤال ما تركزش على كل شيء، ركز على حوايجو شويه. خمسة، رقم 5. ومن بعد هنايا يقول لك هنايا enfin l'auteur nous parle de l'attitude du père et du statut de la femme qui ont changé radicalement. ومن بعد هنا هضرنا على هذا هنايا، ولا تقدروا تقولوا l'auteur enfin il dit que l'attitude du père à l'égard des autres filles restait، ولا تقدروا تقولوا que la femme cesse d'être un complément، ما هي مش نورمال. المهم اي فكره من هذو ولا زوج افكار من هذو اللي مور النقاط هذو هنا. ومن بعد راح نديروا لا كونكلوزيون. كاين سمعت انايا واحد التلميذ قال لي راه استاذ قال لنا ما كانش لا كونكلوزيون تاع كونط روندو اوبجيكتيف، ما كانش منها، لازم تكون عندك كونكلوزيون. وكاين يعني ديرنييرمون راهم ماهمش يديروا فيها، زعما راح يديروا هنا il s'agit d'un document historique وهنا ما يديروش والو. تقدروا نورمال تقولوا l'auteur veut à travers son texte nous retracer يعني يتتبع le parcours de la femme et son recrutement au rang du FLN en 1955 يعني pendant la guerre أثناء الثورة. يعني لا كونكلوزيون كاينه في الاوبجيكتيف وكاينه في السوبجيكتيف نورمال pendant la guerre. برك ديرنييرمون ولاو زعما يديروا هنا هيستوريك وهنايا ما يديروش والو نورمال. دوك هذيك اللي راح يدير الاوبجيكتيف، اللي راح يدير السوبجيكتيف واش يدير؟ هذه ينحيها، هذه رايح ينحيها، هذه كونكلوزيون هذه تخص الشعب العلميه والادبيه، هذه رايحين نحيوها ورايحين نديروا هذه يتم تعويضها بهذه لا كونكلوزيون، نقولوا لها لا كونكلوزيون سوبجيكتيف. كاين تلميذ ثاني واش طرح لي سؤال قال لي بطريقه غير شويه مهذبه، قال لي نتوما الاساتذه ما على بالكمش كامل بالستيل. شوف يا وليدي الستيل هذا نهار يكون الكاتب مركز على ستيل، انا نهضر على ستيل بصح كي يكون سيكونس اون وفيها شويه لوبجيكتيفيتي ما كانش لي موداليزاتور ماهوش معتمد على الاسلوب الليتيرار، ما نهضرش على ستيل. انا ما يهمنيش مش ستيل برك روح برك وهضر، لازم تهضر على ستيل نهار يكون لو ستيل كاين الصور البيانيه بزاف كاين. انا ما عنديش انايا دونك هنا واش راح نديرو il faut dire que le rôle de la femme algérienne était vraiment considérable. Elle était le symbole de la résistance féminine. Sa conscience et sa responsabilité lui a permis d'être l'icône de la révolte. Hommage à toutes ces femmes. هذه هزيتها من هذيك اللي درتها تاع لا برودكسيون ايكريت تاع ليرو، راني دوك نحطها لكم اللي درت لكم في لا فيديو هذيك اللي درنا برودكسيون وضعيه ادماجيه على شخصيه تاريخيه، درت لكم على حسيبه بن بوعلي، وكانت هذه لقيتها واستعملتها هنايا. صافي هنا صافي لي برودكسيون ايكريت هذوك ثاني راهم رايحين يساعدوكم باش تتمكنوا. نهضر على ميم الاخرين باسكو في لا كيسيون تاع سانتيز ولا ثاني تحتاجوها. الوغ هذه هي تقدروا تزيدوها مع الاخير ونقولوا لها لا كونكلوزيون سوبجيكتيف. انا هذا راح تلقاوها الحل مع رابط نتاع الفيديو. نخليكم نقول لكم اتوت.